واه قيس، تشري موتور 103؟ لا لا، merci. Merci، OK. تشري سناب شات؟ عندي سناب شات. عندي سناب. يا الولاد يا الولاد، والله هي والله. شكون هي؟ هذه فتاة احلامي، لقيتها اليوم في الكار الصفرا. هذا باز قابل ربع دجاج في الكار الصفراء ولا طفله. تنجم تكون طفله، اما اللهم ريحتها يا باللبلابي يا بالهرقمه يا بصحن التونسي. بالله سامحني، خديتش نمروها؟ قربت لهاش؟ قلت لهاش راك؟ اي، قعدنا نخزروا لبعضنا. باهي اسمعني، وحدها ولا مع صاحبتها؟ معاها طفله. هكا الخدمة الصحيحة. هاي يا سيدي، هاي وبلا. ايش تعمل؟ حما ما تدخلش روحك، هذه التكنولوجيا توا باش تحكي. عندي 5 سنين نسمر في الانترنت. به، قداش numéro هالكار؟ 26 simple. 28. به، معانا وقت. ما في ساعة غير درجين. Voilà، ما 3:30. يا حما ابعد عاد، خلينا نخدم عاد، ابعد. باهي يزي يسكت. يبعد عليه انت، يبعد عليه، خليه يكمل فيسع. ليه داخل في روحه ما يفهمش؟ انا خوك عيطوا لي السيا، امور انترنت، امور بحوث، امور فازات، انا اللي نخرجهم من الانترنت. هاي ريت. هوبلا، تاك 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 تاك. Voilà. شنو لقيتها؟ لا لا، ويندوز قاعدة تشارج يا ودي، يبعد. يا قيس قيس، هي بعثت لك الطفلة. قول صاحبك مش معلم. ها هوب هوب، اسمع يا سيدي، يا مش خايبة جملة. Bon كانها تبدلت عليا شوية راه، اما والله يا صاحبي معلم معلم. طلعت قالت لي. اش قالت لي؟ قالت لي انت اليوم اللي ريتك في الكارة. هي احكي لها، احكي لها، قول لها، قول لها ويني صاحبتك. لحظة برك، هي قالت لي لحظة ونكلمك. هلا معاكم. ها خلينا نمشي للبيت. هاي تتكلم، هاي تتكلم، هز. الو oui، عسلامة. اي انا هو، ايه. انت احلى يعيشك. باهي OK، باهي OK. اليوم اي نتقابلوا، نتقابلوا. اي صاحبتك، صاحبتك. باهي OK. سامحني juste نقول لك حاجة. معاك صاحبتك؟ مش على حاجة راهو، juste باش نتونسوا وكاهو. باهي OK، باهي. اي اتوت، اي bye. ها اش عملت؟ هات تليفونك، هات هات. علاش علاش؟ يا ودي قالت لي ابعث لي 5000 في التليفون باش نكلمك بها. هي باهي مش مشكل، المهم نقابل الطفلة. نبعث لها؟ ابعث ابعث. قول صاحبك مش معلم، قول صاحبك مش معلم. OK c'est bon. زين ما حرمنا. اهلا حما، ça va؟ Ça va على الاخر. صح عليك، انا في حاله. شبيك؟ ما هو عندي casting نتاع مسلسل وما نجمتش نحفظ ال texte. حما موجود، تنجمش تحفظ ال texte؟ راه هات ال texte راه. يا سيدي الشخصية اسمها لميس. Oui. تحب في واحد وهي تكذب عليه. على طبيعتك معناها هاي. مش مشكل. المشكلة اللي هي تحب ولد عمو اللي يحب أختها العمياء اللي اغتصبها الطفل اللي لميس تكذب عليه. Donc هي تحب تنتقم، donc باش تقتله. بالله سامحني، تو عائلة تغتصب في بعضهم، نحن شو مدخلنا؟ ما هو لازمنا نفهموا مكنونات الشخصية. نفهموا شكون؟ مكنونات الشخصية. مكنونات. باهي، كره حانوت هذا، مش مشكل. هاي برا، هاي نبداو. هاي حبيبي فتحي. Coupé coupé، شنو فتحي؟ يا بنت تريفي فتحي انا قدامك. الناس تقول هكا. مهند au moins على الاقل حاجة هكا. باهي OK. هاي نعاودها. هاي حبيبي مهند. روحي مهندة، عينيا، عمري، يا روحي انتي. السلام عليكم. وين كنتوا؟ كنا في زوز بنات. لا يحكي على زوز بنات ما نعتناهم في الثنية تو قلنا لهم منين نمشيو. حالة معاكم على الاخر. باهي يا جماعة خلينا نمشي ماليناي. خليكم. هاي bye bye. تشاو روحي. ما حكيتوليش ça va مع البنات؟ زوز قطايع متاع زين يعملوا 66 كيف، مش normal. صح. اسمعني، انا تعب في حاله ما عادش فيا جهد، خلينا نمشي نرقد. برا انت كول وارقد، كول ارقد، كول ارقد. باش نعمل لك برنامج في رمضان نسميه كول وارقد. تليفوني لازم نكلم ma petite amie، تتحير عليا قالت لي اسمع mon chéri دوما تروح rappelle-moi j'ai envie d'entendre ta voix. Mon bébé d'amour. Allô? Oui. Allô, عزيزي. Ça va? Très bien, je t'aime. Ça va? Très bien, je t'aime. C'est quoi cette vache? والله غريبة فيه، غريبة فيه يا حما، راي ما تجيش شكبة بثلاثة. وراس خويا مالا تجي في ثلاثة، انت اللي ما تفهمش. كيفاه؟ شمك فيه ساي، هاو جورج رامي باش يوريكم كيفاش شكبة وفي ثلاثة. برا سيدي يلعب هاي. شكبة. شكون انت؟ بري ابعديني، بري ابعديني. ايش بيت كوانس؟ شكون بغرة؟ هايك صبعة ريكل. غريبة امشي كم؟ واش قاتل؟ باز المجيرة. يلا يا بنتي برا امشي بعديني، مشني مكلمك مشني مكلمك مشني مكلمك. مناظر هذا انا جايب يا سمعوني. شو كيفاه؟ ها؟ طلع حايل زاد. كومكو عنده صاحبته. شنو هو؟ سايب علينا قايس، سايب علينا، سايب علينا. لا لا مش كلم سيرين، قول لها جيت ونسنا سيرين. شنو؟ توحشتك bébé. راس الكرنب هذاك ولا bébé؟ Tu me manques beaucoup. يلعب على الحبلين لو حيد. ها؟ هات نقول. والله يا ربي يهديك، صحيبنا. Oui, moi aussi tu me manques, tu es comme les fleurs. Mais les fleurs dans le jardin et toi dans mon cœur. هيا إجا هاني 18 شارع هيا امشي امشي يا حما يا حما. هاو جايك هاو جايك. ما بديتش ها؟ لا لا وين الوراق؟ هاو ما هاو ما هاو. طرح جديدة؟ هاي في جديد في جديد امشي. برا هاي عندي امشي. هاي تريس امشي برا. بر باهي بصحتك. شكون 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 شكون. هاي ماسك الكارتة نعاودو طرح جديد. هاي بالله فديت مش قبلان. حتى انتش من حياة لا؟ ليه اختاني؟ Salut ça va؟ برجولية جيت في وقتك، اقعد اقعد. حاجتكم بيا؟ لا لا تلف بابا تلف، هاك باش تتكشف مالا اليوم. هاي انا تلف انا تتكشف، شبيه طالع الفشاح كذا. ما نعرفش عليكم انا باش نمشي نرقد على روحي. بليه برا وانت ديما راقد. درا شكون يدق في الباب سبحان الله. شكون؟ يا مرحبا يا مرحبا. Surprise. عسلامة. Impossible impossible. وهيبة ما حمد ديما يحكي لي عليك. مرحبا مرحبا، تفضل اقعد اقعد اقعد. عايشك حماتي يا عزيزي. يا اخي وينك نهار الكل وانا نطلب فيك ما جاوبش؟ سامحني انت شو مجايبك تو؟ وما نجاوبش وما نحبش باهي. ما قصدي حتى شيء راهو، انا juste هكا توحشتك حبيت نسال عليك. يا ولد منين عرفتيها الدار انت ساعة باش توحشني؟ مش انت بعثت ال message في فيسبوك؟ هي انا على كل حال كلمة ياسر عسل عجبتني. ايواش. هيا يا جماعة نخليكم هنا. سلامة. قيس يا قيس. قوموا معايا نشريو قازوز للجماعة. تبارك الله عليها قازوز. عزيزي نسيت تحط انا نتفرج شوية في ناشيونال جيوغرافي. زمان géographie كده وعلموا روحك فيه. وعلاش تحب تتفرج فيه؟ هكا نتعلموا شوية من الحيوانات كيفاش يحبوا بعضهم. حيوانات؟ هي في التلفزة قلت، هو في التلفزة وحنا لهنا. في التلفزة. عزيزي؟ oui. توحشتني انتي؟ باهي عزيزي؟ oui. تحبش تقول لي حاجة هكا مزيانة نبروفيتيو خاطر وحدنا؟ oui نبروفيتيو خاطر أنا ماني نحشم، فهمتني؟ نحب نقول عندي برشا نحب نقولها لك، وهكا كلام ما نعرفش كيفاش نقولها لك، معناها نقول بري روحي بري بري تنقول لك عزيزي. لا عزيزك لا مماتك حمر مناظر ما براك. اكسيون. واخي اكسيون. تخلقت بالوقت عرفت.